هو الرجاله راحت فين يا احمد؟ الرجاله راحت فين؟ الرجاله اتاخرت مره واحده كده. الرجاله حبايب العريس راحوا فين يا جماعه؟ طب تعالى عايز الناس كلها معانا كده سقفك كده يا احمد ومروه فين؟ إيه يا رب تتجوز يا رب تتخلص صدوق العريس. بص يا جماعه اللي بيحب احمد يرفع ايده الاثنين لفوق. طب حبايب مروه ترفع ايديها الاثنين لفوق فوق جامد. ايوه يلا بينا. بص بقى عشان نرسم انا وانت سوا نسمع على المزيكا رقصتنا نعمل رقص يلا تعالى جنبي بقى يا احمد. هتقول لك قدام شويه عايزك تبوك خالص.